السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد صافية، واليوم حلقتنا عن الجواز السوري. اليوم عندنا استضافة للعظيمة معسكر، هو شوي جديد على اليوتيوب فبالله بترحبوا فيه معي. ولك ليه جايبني هون؟ بدنا نحكي عن الجواز السوري. لا يا زلمة، ماليش دخل بالحكي هذا. أنا شو هذا؟ استغفر الله العظيم، خليني أروح أرجع أتوضأ. لك يا زلمة تعال يرحم أمك، ورانا حلقة. والله عشان المتابعين مش عشانك. الجواز السوري صاير مثل الحيط اللي واقف بوجه اللي حامله. زي كيف الصين عندهم سور الصين العظيم يحميهم من اللي برا، واللي برا عندهم الجواز هذا يحميهم من السوريين. في مقالة ذكرت في قناة العربية إن الجواز السوري هو من أضعف 3 جوازات في العالم، ونقلا عن باسبورت إندكس وميل نيوز البريطانية، بعرفكم بتوثقوا بكلام الأجانب أكثر، ذكروا أن الجواز السوري هو من أغلى الجوازات بالعالم. يا بي، من أغلى وأضعف الجوازات في العالم؟ إي نعم عزيزي المشاهد. سعر تجديد أو استخراج جواز سوري بيكلف 800 يورو، وطبعا هالرقم بيختلف من مكان الإصدار، ولكن هذا الآفرج. والشي هذا عائق كبير لكل عائلة وشاب سوري طموح وده يسافر للسفر أو بحثا عن فرصة حياة أفضل، مو بس من ناحية السعر، لا، ومن ناحية الوجهات المسموح له أصلا يروحها. لا، وأزيدكم من الشعر بيت: الشاب السوري اللي عمره 18 وفوق لازم يا يقدم عسكرية يا يدفع بدل، إلا إذا كان وحيد أهله، يعني العيلة اللي بتخلف أكثر من ذكر واحد منك العوض وعليه العوض. وإذا ما قدم عسكرية وما دفع البدل بيصير بيقدرش يجدد جوازه أكثر من 2 سنين، ولازم تعيد حفلة الحصول على أسوأ وأغلى جواز في العالم مرة ثانية كل 2 سنين. طيب عزيزي المشاهد بتسألني هو بدل العسكرية قديش؟ بقولكو شوف، السوري المولود داخل القطر هون نرمز له في سوريا، المولود في داخل القطر وعاش فيها 2500 دولار، والمولود خارج القطر وعاش خارج القطر 4 سنين أو أكثر 8000 دولار. اي نعم عزيزي المشاهد، 8000 دولار. والله لو انك مشتري شقة على شارعين. انت وين ولدت يا احمد؟ السعودية. في السعودية؟ روح قدم على عسكرية يا كندرة يا جزمة، بركي بتصير رجال احسن ما قاعد لي هون عامل لي حالك مهندس بتعمل لي فيديوهات على اليوتيوب على الفاضي. ما علينا، شاهدنا بالموضوع يا اخوان. اللي قدر يحصل على الجواز السوري افضل طريقة لاستخدامه انك تقعد مكانك ما تتحركش، لانه للاسف اي قنصلية او مطار بيشوفوك ماسك هالالماسة بيخلوك تصف على جنب كأنك طالع من السوبر ماركت بدون ما تدفع الفاتورة، ولا لا يا ابو حميد؟ تعال احكي لهم على اللي صار معك. لا ما بدي. ولك مزنخك، تعال احكي لهم. خلاص ماشي. أنا بكل فيديو بقولكم خلونا نرجع شوي لورا، دخلتكم دوامة زمنية إلها أول ما لها آخر، بس معلش استحملوني شوي. بعد سنة من جيتي على بريطانيا ودراستي فيها إجا موعد تجديد إقامتي في السعودية، ولكن للأسف كان بنفس وقت اختباراتي. ولأن إقامة العيلة كلها مرتبطة ببعضها، اللحظة اللي بتنتهي فيها الإقامة الأولاد بطل فيهم يروحوا مدارس، وأخوي ما راح يقدر يسافر مشان يدرس جامعة، وطبعا شغل الوايد حيتوقف. فكنت بين خيارين: الخيار الأول ارجع جدد الإقامة واسحب على الاختبارات، أو اسحب على التجديد، اخسر إقامتي، كمل السنة الدراسية وشوف حل بعدين. والله كان اختيار صعب، بس طبعا قلت انه دراستي اولى، وفعلا كملت بالسنة، وبعدها بفترة صار جوازي بده تجديد. ما هو انا كنت من جماعة اللي لا قدم عسكرية ولا دفع بدل، هدول اللي ذكرهم معسقل اول الفيديو. ولأسباب معروفة السفارة السورية في بريطانيا مسكرة، وبديت ادور على طريقة مشان جدد الجواز. ولا بيجيني واحد من اصحابي ما راح اذكر اسمه انه الموضوع شوي حساس، مهيب اللي ما عليك انا بعرف واحد بيعرف واحد شغال بالجوازات السورية، من النوع اللي يدفع له شوية فلوس تحت الطاولة وابشر. موضوع طبيعي، اي معاملة سورية بتمشي هيك اساسا. بس انا حبيت اتأكد، سألته: جربته من قبل؟ عيب عليك طبعا، جوازي جواز اغلب الشباب من عنده، ومنسافر طبيعي تماما. جميل جدا، لنبدأ بالموضوع. ويا دوبك شهر زمان ووصلني جواز السفر. الله، ونقدم شوي لحتى اجا وقت الكريسماس. في هالنقطة انا صار لي 2 سنين في بريطانيا، وخلاص الى حد ما استويت، يعني على قولة محمد عبده فتحضرا للإجازة القادمة قدمت على فيزا زيارة عائلية للسعودية. ما هو إقامتي راحت، ولكن تأخرت الفيزا وبدأت الإجازة، وأنا فعلا محتاج سافر شوف أهلي وناسي. ولما بدأت أيام الإجازة تمشي قلت لا، إذا الوضع هيك بدي أروح على الأردن. وإذا كنت من متابعيني من قبل فبتعرف إنه أصحابي وأخوي الكبير بيدرسوا بالأردن، وإذا ما كنت متابعني يا أخي تابعني حرام عليك. المهم الأردن في هذاك الوقت الله يعطيهم العافية ما كانوا يطلبوا من السوري فيزا منشان يدخل الأردن، وما بعرف يتغير هالشي حاليا ولا لا. وبنفس اليوم اللي أخذت فيها القرار حجزت طيارة على الأردن وخبرت الشباب إني جاي. مبسوط بحالك كمان؟ طب شو صار بالمشتاق على أهله؟ لا مو هيك، بس لأنه قلت لحالي الإجازة عم تمشي
واذا ما حتمشي حال السعوديه على القليله بروح بشوف صحابي واخوي. وفعلا رحت هناك، ولما خبرت الاهل طبعا الوالده مشتاقه، قلب الام حجزت هي كمان وجت زارتني. رحنا تمشينا وقضيناها سياحه بالاردن، اكلنا القشطه البلدي واكلنا المنسف، على المنسف. المهم اسبوع زمان وسافرت الوالده، وانا كان حجزي بعدها باسبوع، قضيته مع الشباب لحتى اجى يوم رحلتي. ودعنا الشباب، وقفت على الدور لأعمل تشيكن، وأول ما سوري ومسافر بريطانيا. شو قوية الحكمة، أول مرة بسمعها بحياتي. تعال يا روح أمك تعال. قعدوني بغرفة وأنا صراحة متعود على الموضوع. استنيت حوالي نص ساعة، ولا بيجيني شخص بريطاني من السفارة لابس بدلة وشنطة بإيده وشياكة على الآخر، كأنه جاي يطلب إيدي. طلب مني فيزا البريطانية، شيك عليها، الأمور تمام. بيطلب جواز سفري وأعطيته إياه، تفضل. وشوي بيفتح الشنطة تبعيته وبيطلع لي جهاز. يوم شفته حسيت حالي بابلو اسكوبار، ليزر أزرق هيك، وبدأ يدقق بجواز سفري ويعاين فيه. ولا بيرجع بيعطيني الجواز وبيقلي توكل على الله، سفر ما في. نعم، شو قصدك سفر ما في؟ ولا عزيزي المشاهد بيقول لي your passport is fake. لا انت هيك عم تغلط. اولا الجواز هذا طالع من قسم الجوازات في سوريا. ثانيا لو انه فيك كنت ما قدرت اجي من بريطانيا على الاردن، لانه انا سافرت بنفس الجواز هذا. ولا بيقول لي شوف، بشكل عام اي شخص بيجي بجواز مانو اصلي على طول بينسجن بالعاده، ولكن لانه في كتير سوريين الفتره هذه عم ياخذوا جوازات مانها اصليه بدون علمهم اصلا، فتاركين الموضوع. ومن ناحيه انك طلعت من بريطانيا بنفس الجواز، فبحب اقول لك انه التسديد عند الدخول اقوى بكتير من عند الخروج، وانك ما راح تقدر ترجع على بريطانيا غير لما تغير جوازك. ووقتها عرفت بجد معنى المثل اللي بيقول دخول الحمام مو مثل خروجه. دخول الحمام مو زي خروجه يا كندرة. وشو حتقول لأهلك هسا؟ عندك امتحانات بعد اسبوعين، اهلك اللي دفعوا لك اللي فيه الحسبة عشان يدرسوك باحسن محلات، بالاخير عامل حالك زهقان يا جزمة ومش طايق حالك. اسكت ولا كلمة. بعتوك تصير مهندس ببريطانيا، اخرتها تبيع بطاطا بشارع الجامعة. ومشان شو؟ عشان تشوف اصحابك يوم من زمان. تف عليك. ما هو لهيك ما قلت لهم على طول. رحت وحجزت طيارة تانية اليوم اللي بعده. قلت يمكن ما ينتبهوا هالمرة أو يمشوني مثل ما مشوني أول مرة جيت فيها من بريطانيا على الأردن. وتاني يوم بروح وبيحطوني بنفس الغرفة وبيجيني نفس الزلمة. سألني شو عم تعمل هون؟ جاي اشرب معك فنجان قهوة بس، ولا الجو عنكم بجنن؟ معقول اترك هالجو وروح على بريطانيا؟ قال لي حبيبي يمشي من هون ولا تجي الا بجواز جديد. طبعا هنا بيحكوا انجليزي فقالوا حبيبي على موضوع القهوه. والله اشتهيت قهوه، ثواني وبرجع لكم. طبعا بهاللحظة أنا رسميا عالق في الأردن. خبرت أهلي باللي صار، والعائلة انتفضت بين زعل على اللي صار فيني، وبين عصبية على قرار السفر، وبين حيرة بالنسبة للحل. وطبعا أنا فورا حكيت صاحبي اللي ما بدي أذكر اسمه، مهيب، وطبعا هو المسكين ما كان عنده أي خبر. بحثنا بالموضوع وتأكدنا وحكينا مع الرجال نفسه اللي جاب لنا الجوازات، واكتشفنا إنه طلع صاحب مشتري الجواز من أبو مرزوق الخضرجي اللي بيشتغل بباب الحارة، وإنه الجواز اللي كنا مفكرينه رسمي طلع سلطة. ولكن لحسن الحظ كانت السفارة السورية ما زالت شغالة في عمان. ورحنا على طول تاني يوم نكتشف انه الويتنج ليست 6 شهور. رايح قابل دونالد ترامب انا، مو جواز سفر. طبعا مستحيل استنى 6 شهور، السنة حتروح علي، هذا اذا الجامعة نفسها ما فصلتني وإقامتي البريطانية تكنسلت. ولجأنا للحل الأخير، وهو انه نطالع الجواز من سوريا نفسها. وكل أهلي في سوريا هبوا للمساعدة، عمتي وخالتي وعمي وخالي الله يعطيهم العافية. ولكن الموضوع ما كان سريع. على الأسبوع هاد واللي بعده وكل ما مر وقت أكثر طلعت تعقيدات أكثر، ومر شهر واثنين وراحوا علي الاختبارات وبدأ الترم الثاني. ما تزعلوش عليه، ما هو كندرة، زعلوا على أهله. المسكينة أمه تبكي للنهار وهي تدعي له، وأبوه من مكان لمكان يحاول يحل الموضوع، وهذا كله غير حكي الناس. والله أنا برأيي الشخصي المفروض ما كان تبعتوه أبدا، يعني حرام عليك وحرام. بيني وبينكم أحيانا حكي الناس وفلسفتهم بتخزي أكثر من القصة نفسها، وهذا كله لأنه جنابه متضايق جزم. الشهر الثالث وانا هون خلاص بديت افقد الامل. بلشت شوف اذا فيني ادبر قبول في جامعات في الاردن، وسنتين دراسة في بريطانيا راحت على الفاضي، وحتى اقامتي في السعودية راحت. وهالفترة كلها والله ماني زعلان على حالي كتر ماني زعلان على زعل اهلي علي. ولكن على نهاية الشهر الرابع من الانتظار حصلت المعجزة، وقدروا يجيبوا لي الالماسة. لا الله وكيلكم كان اغلى من الالماسة. وحجزت طيارة دغري وعلى المطار، وكالعادة للدف خلاص بعرف طريق الغرفة لحالي. ولكن هالمرة الرجال طول، وجا وقت الطيارة وحرفيا ما وصل لعندي الرجال الا وقت الاقلاع. فدخلنا عندي مستعجل وعلى طول طلب من جواز السفر،
وبدأ يفتح الشنطة مشان يطلع العدة. ولا الطيار نفسه بيبعت رسالة بالتوكي ووكي عم يقول بالرسالة انه لازم يقلع بأقرب وقت ممكن، انه ما فيني يتأخر عن وقت الإقلاع. فمشان اختصار الوقت دخلوني على الطيارة ومعي 2 سكيورتي، ووحدة من المضيفات قعدت مع جوازي، بحيث إذا الأمور تمام هي تجيب جوازي معاها، وإذا مو تمام يبعثوا رسالة للسكيورتي بيسحبوني وبيطلعوا بسرعة لبرا. فتخيلوا معي أنا قاعد في كرسيي وفي 2 سكيورتي واقفين هون، وكل الطيارة عم تطلع علي مستغربة إنه شو القصة، وأنا من كتر الخوف يا دوب عم اتنفس، لأنه الجواز اللي أخذ 4 شهور ليطلع إذا هلأ ما عدى باي باي بريطانيا. هذه باي باي بريطانيا أنا كل حلقة بقولها. وكمان شوي بتيجي تعليمات للسكيورتي إنه اتركوه وضعه بالسليم. والله كل الطيارة صارت تصفي ومشوا السكيورتي بسرعة لبرا. وبقى ما بالكم انتم بقى تخيلوا كيف الأهل والناس والعالم بسوريا اللي عم تساعدوني بالجواز سفر كيف حسوا. وبهيك رجعت على بريطانيا. المسكين الحادثة هاي ضربت في مخه، صار لها 6 سنين ولهلا بيقعد بيرجف كل ما دخل أي مطار. فكرني مش شايفك وانتو كمان. شوفوا الحلقة الماضية والحلقة الجاية وسووا لايك وسبسكرايب. صح وكندرة بس والله بيستاهل. هذه كانت قصة عن تجربتي الخاصة حبيت شاركها معكم. وموضوع الجواز هو شيء تافه جدا لما نكون عم نحكي عن الأزمة بسوريا وشهدائها والعوائل اللي تفرقت والجرائم اللي ارتكبت. ما فينا نقول غير الله يرحمهم، وإن شاء الله بترجع سوريتنا مثل أول وأحسن، وترجع اللمة الحلوة ويرجعوا شبابها يعمروها ويبنوها من أول وجديد. سلام.